السلام عليكم، مرحبا بكم كامل في قناتي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. فيديو اليوم كما شفتوا في العنوان هو مشتريات رمضان، وش شريت، كيفاش نخطط، ونصائح من تجربتي باه يكون رمضان منظم بدون تعب ولا صرف زايد. خليكم معايا حتى الآخر خاطر راح نشارككم حاجات مهمة بزاف، خاصة اللي تحضر رمضان لأول مرة. أنا شخصيا نحب نوجد كلش على بكري خاطر رمضان يعقب فيسع، وإذا ما كانش تنظيم نلقاو رواحنا كل يوم خرجات، تعب وصرف بلا حساب. تخطيط يخليني مرتاحة، نركز على العبادة، على داري وعلى عايلتي، وما نكونش ديما تحت الضغط. ملاحظة البنات، هذه القائمة ماشي لازم تتقيدوا بها، راها مجرد اقتراح أو كفكرة باه ما تنساو والو كي تجو تشرو. على بالي راه مزال الحال، mais غير قلت نفكركم، ولا كاش ما نسيت اكتبوا لي في التعليقات باه كامل نستفادوا. ما حبيتش نكتب شحال لازم تشرو من كيلو ولا لتر، لأنه ذا راجع على حساب عدد أفراد عائلتكم وعلى حساب جيوبكم. كاين اللي يقضوا أكثر من هكا ربي يزيدهم، وكاين اللي أقل ربي يرزقهم، وكاين اللي يقضي بالنهار، وكاين اللي بالأسبوع، وكاين اللي يشري مصروف تاع شهر. كل واحد حر يشوف وش يخرج عليه. المهم راني قسمت القضيان، درتولكم على شكل عناوين باه تجيكم سهلة. أول حاجة نبداو على بركة الله. أولا عندنا المعلبات. بالنسبة للمعلبات نحتاجو طماطم مصبرة، كل واحد يستعمل النوعية اللي مولف يشريها، الحارة ولا أفريل ولا الزهرة. عندنا الهريسة أكيد اللي يحبوا الحار، عندنا التون، عندنا الفطر، عندنا الذرة، عندنا الكسكس باه نديروه في السحور، عندنا الأناناس. بالنسبة للحليب ومشتقاته، خاصنا الحليب العادي، حليب البودرة، كيما الفرماج نشرو فرماج المثلثات، فرماج بيدون، فرماج المبشور، كيما الفرماج ديلو تاع موندور جايزين. عندنا الياغورت الطبيعي باه نخدمو به الوصفات، عندنا السمن، crème fraîche، عندنا اللبن أكيد، تمر بلا ما ننساوه، وعندنا الزبدة. كيما الصلصات نحتاجو المايونيز، نحتاجو الكاتشاب، ونحتاجو الخردل. بالنسبة للتوابل كل واحد وش يستعمل، أنا راني كتبت لكم وانتم شوفوا شنو هي اللي تستعملوه. عندكم راس حانوت، كمون، كركم، عكري حار وعكري حلو، عندنا فلفل أسود وأبيض، قرفة تاع العود، توابل تاع الدجاج، نجمة الأرض، سانوج، الكروية، زنجبيل، زعفران. بالنسبة للمواد الغذائية نحتاجو أول حاجة الزيت، عندنا الزيت العادي وعندنا زيت الزيتون، عندنا السكر، قهوة، ماء الزهر، ملح، خل، فرينة، بيض أكيد لازم، سميد، ديول تحبوا تشروهم تحبوا اللي يخدم دبراسو، عندنا النشاء ولا المايزينا، عندنا خمارة الخبز، عندنا الأرز من الأحسن يكون أرز بسمتي باه يجيكم زين، عندنا الحمص، عندنا زبيب، عندنا الفريك، وكاين اللي يديروا في رمضان vermicelle، كل واحد واش يدير، وكاين اللي يديروا حريرة، معناها انتيا على حسب الاختيار تاعكم. عندنا المشمش، عندنا البرقوقة، عندنا الزيتون الأخضر والزيتون الأسود، عندنا خبز تورتيلا باه نخدمو به الوصفات في بلاصة البوراك، عندنا المقارون تاع اللي نخدمو به السلطات كاين اللي يديروه، عندنا الفواكه المجففة، عندنا الكاشير، وكتبت لكم البيكربونات كاين اللي يستعملها. صح. بالنسبة للحشائش وش عندنا؟ عندنا معدنوس، عندنا الكرافس، عندنا الرند، عندنا الزعيترة، وعندنا النعناع، وعندنا الشاي. بالنسبة للخضرة كان عندنا البطاطا أكيد لازم تكون متوفرة في كل دار، عندنا البصل، عندنا الثوم، عندنا الجزر، عندنا ال courgette، عندنا الطماطم، عندنا الفلفل، عندنا ال betterave، الشلاطة، جلبانة، قرنون، اللوبيا الخضراء، عندنا الخيار، عندنا الليمون. بالنسبة لليمون نقدروا نديروا به الشربات. صح. كيما بالنسبة للحوم عندنا الدجاج، عندنا صدر دجاج أو سكالوب، عندنا اللحم. عندنا المرقاز، عندنا ال viande hachée. بالنسبة لمواد التنظيف عندنا سائل الأواني أكيد، جافيل، سلك تاع الماعين، نشاف، صانيبو. عندنا الورق الشفاف وورق الألمنيوم وورق الطهي. من الأحسن نستعملوا نوعية الوفاء لأنه هي النوعية المليحة. عندنا ورق المناديل باه نستعملوه على جال الزيت تاع البطاطا والزيت تاع البوراك. صح، عندنا ورق النيلو تاع الطاولة اللي نغلفو به طوابل. عندنا البخور اللي يحب يستعملو أكيد. عندنا sachet تاع la poubelle أعزكم الله. عندنا معطر الجو. عندنا Force Express، حاجة اختيارية، كاين اللي على جال الدهون. بالنسبة للمكونات تاع التحليات اللي راح نديروهم في الليل، عندنا الخمارة تاع الكاطو، عندنا العسل، عندنا الكاوكاو، عندنا الكاكاو، عندنا crème chantilly، جلجلان، flan، حلوة الترك، مكسرات، شيشة تاع القلب اللوز، حمض الستيريك. بالنسبة لحمض الستيريك وعطر الليمون نستعملوهم في الشربات. راح في الفيديوهات القادمة ندير لكم فيديو كيفاه تخدموا الشربات. عندنا la vanille، عندنا السكر glacé، عندنا شوكولاتة بيضاء وسوداء، عندنا البسكويت، وعندنا الحلوى الملونة. المهم البنات، إذا لحقتوا هنايا ما تنسوناش ال like والاشتراك في القناة باه تدعموني ونوصل لكم ويوصلكم، عفوا، يوصلكم كل جديد. ورمضان كريم عليكم وعلى عائلاتكم، ربي يتقبل منا ومنكم، وإن شاء الله ربي يدخلوا علينا لا فاقدين ولا مفقودين. تهلاو في رواحكم وسلام.